يعني هادشي بزاف. انا كيقول لي انا مثلا موظف او لا ما كنشدش ديك 700 درهم، ولكن ما شافش هو المعلم راه اللي غيخدم لك هاد ال bricole، يعني هذيك خبره ديال سنين، واحد 30 سنة ولا 25 سنة هو كيمارس المهنه، وهذاك هو ال domaine ديالو، التخصص ديالو. بحال الطبيب مثلا، كيمشي الانسان كيوصل يدوز عنده كيخلص 200 درهم، 300، 400، يعني في واحد الظرف وجيز، 10 دقائق ولا 5 دقائق تخلص 200 درهم ولا 300 درهم. ما كيمكنش يناقش هو مع الطبيب يقول لي علاش هذا ولا هذا، حيت هذاك طبيب. ولكن هذا الحريفي راه حتى هو كذلك، راه حتى هو تكون وما وصل لهذه المرحلة حتى بشق الانفس، عاد تكون، عاد عطانا واحد الصناعي اللي غيصاوب لنا واحد المنتوج من واحد الناحيه، او غيصاوب لنا واحد ال bricole ديال العمل. يعني خصنا نأديو ليه الواجب ديالو وما نتحاسبوش معاه ملي كيقول الصناعي واحد 400 ولا 500 ولا 600 بحال ال bricole ديال النهار. يعني ما تعاودش مع الهضره، يعني راه غادي يصايب لك الخدمة ديالك. وهذا الشيء اللي كنتمناو الناس نوصلوا الاخوان المشاهدين. وبالنسبة للاثمنه ديال الزليج.